بسم الله الرحمن الرحيم. إنها لفرصة ذهبية سعيدة مباركة طيبة نحظى بوجود مندوبين كريمين تشرفا من خارج البلاد. نحن أبناء المعهد الإسلامي العربي، نحن نتوجه إلى تلك الشخصيتين في الجلسة الخاصة. أبناء المعهد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بشرونا شيوخنا الأدلة عن أحوالكم. الحمد لله، نحن على أحسن ما يرام من الصحة والعافية. الإخوان في الله، قد سمعت كثيرا عن المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال ونشاطاته القيمة وفعالياته النافعة منذ عدة سنوات، فخطر ببالي أن ألقي إليكم بعض الأسئلة عن المعهد الإسلامي. فما هو المعهد وما هي بدايته؟ أيها الضيف الكريم، إن المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال معهد فريد من نوعه، يلعب دورا بارزا في تطوير اللغة العربية منذ نعومة أظفاره، بأخذ دورات تدريبية على مستوى الهند ونيبال. وإنه أسس على يد العالم الجليل الأديب الأردني الكبير معلم الحجاج والمعتمرين فضيلة الشيخ شرف عالم الكريم القاسمي، حفظه الله ورعاه ومن كل شر وقاه. نظرا إلى أهمية اللغة العربية والحاجة الماسة إلى اتخاذها كلغة حية نامية، وعملا بما جاء في الحديث النبوي الشريف: تعلموا العربية وعلموها الناس فإنها لسان الله عز وجل يوم القيامة. نعم، ما شاء الله. ما هي الأهداف والمشاريع التي يريد إنجازها المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال؟ نعم، من أهداف المعهد إيقاظ الوعي الصحي الديني، الاهتمام بتوسيع اللغة العربية التي نزل بها القرآن الكريم ونطق بها النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بين طلاب المدارس الإسلامية وبراعم الإيمان وشباب الإسلام. وأيضا من المشاريع التي يريد إنجازها المعهد الإسلامي العربي، فمن أهمها إنشاء مبنى شامخ كبير فيكلف المشروع حوالي 3 ملايين روبية هندية، وإنشاء مكتب خاص بالمعهد الإسلامي العربي في مدينة من مدن كبيرة شهيرة لدولتين، وأيضا تأسيس مجمع اللغة العربية على مستوى الهند ونيبال، وما إلى ذلك من الأهداف التي يقوم بها المعهد الإسلامي العربي. ما شاء الله. أيها الإخوة، سمعت عن طلابنا المعهد الإسلامي العربي أنهم يقدرون على التكلم باللغة العربية في مدة شهر واحد، مع أن الطلاب الذين يقضون سنوات عديدة في المدارس الإسلامية لا يقدرون على التكلم باللغة العربية. نعم. أيها الضيوف المحترمون، في الحقيقة هذا الشهر الواحد يساوي السنين العديدة، فإننا ندرس سنين في المدارس الإسلامية ولكن لا نتمكن من التكلم باللغة العربية بفصاحة وطلاقة. وقد مضت علينا 6 أيام فحسب في هذه الدورة العربية، ورأينا جهود المعهد الإسلامي العربي المكثفة الجبارة، فإننا بحمد الله تبارك وتعالى استطعنا في هذه المدة القليلة أن نقف بين أيديكم ونتحدث معكم. وما هي النشاطات والبرامج التي يقوم بها المعهد الإسلامي أثناء الدورة؟ هذا المعهد يقوم بالنشاطات الحديثة والبرامج المختلفة، ومن أهمها الحوار والمناقشة، تقديم الخطب، تسميع القصص، كتابة المذكرات، كتابة المقالات، حفظ الأبيات والأشعار والحكم،
وأيضا تفسير الآيات وشرح الأحاديث وما إلى ذلك من الميزات التي يقوم بها المعهد الإسلامي العربي. نعم. ما هي الميزات التي يمتاز بها المعهد الإسلامي العربي بين المعاهد والجامعات الأخرى؟ نعم، من ميزات معهد الإسلامي إنه يوفر جميع التسهيلات للمشاركين في الدورات، يتكفل جميع مرافق الحياة خلال الدورة، كما يمنح للفائزين والناجحين منحة وجوائز قيمة وبسامات تذكارية، وللمشاركين أيضا هناك شهادات تقديرية. من أهم خصائصها أنه يوجه الدعوة إلى المثقفين باللغة العربية ومشتغلين بها لتقديم محاضراتهم القيمة وفي ضوء خبراتهم الطويلة ودراساتهم الأدبية حول موضوعات مفيدة لطلاب اللغة العربية، مثل هؤلاء الشيوخ المثقفين باللغة العربية الذين شرفونا بالحضور إلى هذه الاحتفال. ما شاء الله. أيها الإخوة، هل للمعهد أقسام فما هي أقسامه؟ نعم، للمعهد الإسلامي العربي أقسام عديدة لنشر اللغة العربية المباركة، ومن أهمها قسم الدورات التدريبية الشهرية للذكور، وقد عقدت 10 دورات في 5 ولايات للهند و2 في نيبال، وحتى الآن قد بلغ عدد المساهمين فيها إلى 1000 و300 متخرج من كبرى الجامعات والمدارس. ما شاء الله، بارك الله فيكم.